الجوافة فاكهة موسمية تطرح في الأسواق مع تغير توافر الغذاء وظروف التخزين والتعرض الفسيولوجي، وهي فاكهة مناخية، أي أنها تستمر في النضج بعد قطفها من الشجرة، ويزداد فيها معدل التنفس وإنتاج الإيثيلين. تزرع الجوافة في مناطق استوائية وشبه استوائية واسعة، وتكون المحاصيل الوفيرة في الغالب خلال الأشهر الباردة. يؤدي انخفاض درجات الحرارة في فصل الشتاء إلى إبطاء التنفس والتحلل الإنزيمي والنشاط الميكروبي، حيث تتزايد الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا وغيرها من العدوى الموسمية. ويمكن لتناول الفواكه الموسمية الغنية بالعناصر الغذائية خاصة فيتامين سي أن تساعد في تقوية المناعة لدينا، ولعل أحد هذه الفواكه وأهمها هي الجوافة، نظراً لتركيبها الغذائي الغني ومجموعة واسعة من المركبات الكيميائية النباتية الموجودة في ثمارها وقشرها وبذورها وأوراقها، وفقاً لتقرير موقع فود أند تي في. وقد وثقت دراسة نشرت في مجلة حول عناوين الطب النباتي، مجلة دولية، تركيزات عالية من حمض الأسكوربيك والألياف الغذائية والبوتاسيوم والكاروتينات والفلافونويدات، إلى جانب نشاط بيولوجي قابل للقياس في الجهاز التنفسي والهضمي والأيضي والميكروبي في الجوافة. وتستند هذه الملاحظات إلى فحوصات مضبوطة ونماذج حيوانية بدلاً من البحوث الغذائية القائمة على السكان، لكنها تفسر سبب فحص الجوافة بشكل متكرر في الأدبيات الصحية المتعلقة بفصل الشتاء. لماذا الجوافة؟ تعتبر الجوافة فاكهة موسمية تتميز بمعدل تنفس عال بعد النضج، مما يؤدي إلى نضجها السريع وفقدانها للرطوبة عند حفظها في ظروف دافئة. وتساعد درجات الحرارة المنخفضة خلال الشتاء على إبطاء هذه العملية، وبالتالي يمكن حفظ الفاكهة لفترة قصيرة مع الحفاظ على بنيتها الخلوية. وقد شكل هذا الاستقرار الموسمي أساساً لإجراء تحليل غذائي معمق لثمرة الجوافة الطازجة باستخدام طرق تحليل قياسية لتكوين الأغذية والمعادن. وتشير النتائج إلى أن الجوافة غنية بالماء، ومستويات الكربوهيدرات فيها معتدلة وقلية الدهون، وغنية بالفيتامينات والألياف والمعادن ضمن بنية منخفضة الطاقة نسبياً. وقد تم توثيق التركيب الغذائي من خلال القياسات التحليلية بدلاً من الاعتماد على التأثيرات الغذائية المستنتجة. القيمة الغذائية لكل 100 جرام من فاكهة الجوافة الطازجة: يبلغ محتوى الماء حوالي 80.8 جرام، مما يشير إلى احتفاظ الجزء الصالح للأكل من الثمرة بنسبة عالية جدا من الرطوبة. تبلغ القيمة الطاقية حوالي 68 كيلو كالوري، مما يشير إلى انخفاض محتوى الدهون ومساهمة معتدلة من الكربوهيدرات. يبلغ إجمالي محتوى الكربوهيدرات 14.32 جراما، يتكون من السكريات الطبيعية والألياف غير القابلة للهضم التي تم تحديد كميتها من خلال التحليل المخبري. تحتوي على نسبة بروتين تبلغ حوالي 2.55 جراما، وهي نسبة أعلى من تلك الموجودة في العديد من الفواكه شائعة الاستهلاك. يبلغ تركيز البوتاسيوم حوالي 417 ملي جراما، وهو يمثل المعدن السائد الموجود في لب الجوافة. تم قياس محتوى الكالسيوم ب18 ملي جراما والمغنيسيوم ب22 ملي جراما من خلال تحليل المعادن. تحتوي على نسبة حديد تبلغ 0.26 ملي جراما، موجودة إلى جانب الأحماض العضوية وحمض الأسكوربيك. تركيز حمض الأسكوربيك فيتامين سي 228.3 ملي جراما، وهو أعلى بعدة مرات من المستويات المبلغ عنها في ثمار الحمضيات. وجود فيتامينات المجموعة B، بما في ذلك النياسين والثيامين والبيريدوكسين والسيانوكوبالامين، بكميات ضئيلة ولكن قابلة للقياس. فيما يلي 6-7 فوائد صحية مرتبطة بتناول الجوافة وأوراقها في الشتاء. تساعد في علاج نزلات البرد والسعال. أظهرت دراسات أن المستخلصات الكحولية المائية لأوراق الجوافة تقلل من تداول السعال في النماذج التجريبية المحفزة بالكابسيسين، ويعتقد أن المركبات المنقبضة المسؤولة عن هذه التأثيرات هي تلك التي تتفاعل مع الغشاء المخاطي التنفسي والعضلات الملساء وتدعم النشاط المضاد للأكسدة.
وأثبتت الدراسات المخبرية قدرة المستخلصات الإيثانولية والميثانولية لثمرة الجوافة وأوراقها على تثبيط الجذور الحرة الهيدروكسيلية وكبح بيروكسيد الدهون، ويعزى هذا التأثير إلى مركبات الفلافونويدات والبوليفينول والكاروتينات التي تم تحديدها من خلال التحليل الكيميائي النباتي. أظهرت المستخلصات الميثانولية لأوراق الجوافة نشاطاً مضاداً للحموضة ووقائياً من القرحة، وأشارت دراسات تأثير الإيثانول في الجوافة إلى انخفاض مؤشرات القرحة ضمن نطاقات جرعات محددة. كشفت الدراسات التجريبية دور الجوافة وأوراقها في خفض مستويات السكر في الدم، بل إنها أيضاً غيرت نشاط الأنزيمات المسؤولة عن هضم الكربوهيدرات وتكوين الجلوكوز. تم توثيق فعالية مستخلصات بذور وأوراق الجوافة كمضادات ميكروبية ضد أنواع بكتيرية الإشريشيا القولون والسالمونيلا التايفي والباستوريلا متعدد القتل بشكل جيد جدا من خلال اختبارات مخبرية، وقد تم تقييم هذه التأثيرات المثبطة باستخدام طرق تثبيط النمو. قامت الدراسات التحليلية بتحديد كميات البوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم والفوسفور والحديد في لب الجوافة، وهي معادن تم فحصها في سياقات تجريبية متعلقة بتوازن الإلكتروليت والإشارات العصبية العضلية والنشاط الوعائي. أظهرت الكاروتينات مثل الليكوبين وبيتا كاروتين وبيتا كريبتوكسانثين التي تم تحديدها في لب الجوافة قدرة مضادة للأكسدة في فحوصات مخبرية مضبوطة، مع تأثيرات قابلة للقياس على علامات الإجهاد التأكسدي تحت الظروف التجريبية.